مرحبا. مرحبتين. كيف الحال؟ تمام، كيف حالك؟ الحمد لله بخير. معنا دانييلا من إيطاليا. أخبرنا دانييلا، كيف وضع الوباء حاليا في إيطاليا بشكل عام؟ أول شيء شكرا أسيل جدا. وبشكل عام الوضع حاليا أفضل بكثير مقارنة بممكن 3 أسابيع شهر. الوضع حاليا مستقر. أعداد الإصابات مستقر، والحمد لله الأعداد الشفاء يرفع يرفع كل الحمد يوم لله. الحمد لله. الحمد لله. ولكن أيوة، ولكن الحالة بشكل عام غير كويسة. حتى ممكن نحن نشوف التحسين يوميا بأقل من أعداد الوفيات وأرفع من الأعداد الشفاء، ولكن الوضع بشكل عام ما زال سيء شوية. عدد الإصابات والوفيات، هل ممكن أن تعطينا أرقام لو سمحت من البداية مثلا إلى الآن، وكيف هو الاختلاف في الأعداد؟ والاختلاف كبير، اختلاف كبير من بداية الوباء. في تقريبا 20,500 شخص ماتوا. نعم. أغلبية من الأشخاص اللي ماتوا هم عجوز، ولكن على كل الحال هم أشخاص أكيد. عنده عائلات، عنده حياة، كان عنده حياة. ولسوء الحظ في من تقريبا من شهر ونص وفاة تقريبا 20,500 شخص لسوء الحظ. نعم. هذا عدد كبير جدا. وعدد كبير جدا نعم. لسوء الحظ. ولكن المؤشر إيجابي الحمد لله. في كثير من المرضى اللي يصبحوا منيح أحسن وأحسن. آم، وأخبرنا عن إجراءات الحكومة والحجر الصحي في هذا الوقت. من بداية الوباء الحكومة كان واضح جدا على الإجراءات المسموح والأشياء المسموحة والأشياء الممنوعة. بشكل عام سمحت الحكومة بالإفتاح كل المستشفيات وكل الشركات، على سبيل المثال التي تشتغل في القطاع الغذاء. في آه، ل- القطاع قطاع الغذاء. نعم. قطاع الغذاء عفوا. وأكيد كل الشركات التي تقدم الخدمات الرعاية الصحية مفتوحة، على سبيل المثال الصيدليات والمستشفيات. ولكن بشكل عام في معنى التجول. آه، المواطنين ممنوعين من الخروج من بيتهم، إلا في حالات اشتراء الأكل أو اشتراء الأدوية من الصيدليات، أو حالات الضرورية. على سبيل المثال ممكن الذهاب إلى المستشفيات. نعم، ممكن والناس لا يعملون طبعا. أيوة، ممكن 85% من الشركات في إيطاليا سكروا. نعم. من المعروف الآن أن إيطاليا من الدول التي اجتاحها الوباء بشكل كبير جدا، أيوة. فأخبرنا عن شعور الناس وماذا يقولون. الناس بصراحة أنا مثلي أو مثل أغلبية من المواطنين في إيطاليا، الحمد لله لحسن الحظ لا شو اسمه هو جربت أول مرة في حياتهم الوباء الحمد لله. فالوباء كان حالة جديدة لأغلبية من المواطنين. وبصراحة أنا كنت أفكر، أنا كنت بالأردن منذ تقريبا شهر ونصف. وكنت أفكر كيف ممكن بيشعر الإيطاليين شو يعملوا، ممكن بيحترموا القانون الجديد، الخطر خطر التجول من نعم. الحكومة. وبصراحة نعم، بصراحة نعم. من بداية الوباء الإيطاليون بصراحة أغلبية منهم يحترموا القانون، يحترموا منع التجول، الخطر التجول الحمد لله. و
نشوف النتيجة نتيجة إيجابية الحمد لله، لأن خففت كثير من الأرقام المؤشرات الوباء، مثل أكيد. إعادة الإصابات أو نسبة الوفيات الحمد لله، وشغال الحمد لله. ولكن نحن أقرب وأقرب من الصيف، أكيد. والإيطاليون أنت تعرفي حيث بحبك كثير، ممكن تروح للبحر، نعم. للشاطئ. أنا أتمنى الوباء ينتهي في المستقبل القريب إن شاء الله، إن لأن شاء الله. الإيطاليين يشعروا شوية بالممل أكيد. بإذن الله، بإذن الله ينتهي بالمستقبل القريب إن شاء جدا. الله. شكرا جزيلا لك دانييلا، شكرا لا على شكرا. وقتك، أحببت الحديث معك. لا شكرا على الواجب. أراك ونتكلم لاحقا إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا مع جزيلا. السلامة. مع السلامة. Common mistakes heard in this interview. الوضع الحالي حاليا. We don't say الوضع الحاليا. You either say the current situation الوضع الحالي, or you can say currently حاليا. الشفاء healing. There's كسرة for شين. It's not الشفاء with فتحة. عجوز, an old person. The plural is old people. عجائز. We can't say عجوز as a plural word. النسبة المئوية percentage. We say 85% with B. We don't say 85%. When there is a plural of something that is not alive, we consider the plural noun feminine, so the adjective must be feminine. الأشياء المسموحة, the allowed things. We don't say الأشياء المسموح. شيء ممنوع, a forbidden thing. أشياء ممنوعة, forbidden things. بيت كبير, a large house. بيوت كبيرة, large houses. We never say بيوت كبير. The adjective must be feminine, كبيرة, because بيوت is plural, so it's considered feminine. حظر التجول, curfew. We don't say خضر التجول. Make sure that you pronounce the ha sound correctly. حظر. You can also say منع التجول. The number is increasing. العدد يرتفع. We don't say العدد يرفع. العدد يرفع literally means the number raises. An example for the word يرفع. يرفع الطالب يده. The student raises his hand. يشعرون بالملل. They feel bored. We literally say they feel boredom. This is a very common mistake. You have to know that in Arabic we don't say the adjective after the verb to feel. So we don't say يشعرون بالممل. Other examples. أشعر بالسعادة. I feel happy. I literally say I feel the happiness. أشعر بالحزن. I feel sad. We literally say I feel the sadness. Some words mentioned in the interview in عامية and the way we say them in فصحى. هلأ, now. In فصحى we say الآن. بنشوف, we see. In فصحى we say نرى. لسوء الحظ, unfortunately. In عامية you can say the ظ sound sometimes as ذا. In فصحى we say لسوء الحظ. Thank you for watching the video. Please comment if you have any questions and don't forget to like and subscribe to get more Arabic from the Arabic Coach.